مسلسل سوق الكانتو هو مسلسل تاريخي من بطولة أمير كرارة ومي عز الدين ومحمود البزاوي وإسلام حافظ، وأحداثه بتدور خلال فترة أواخر الاحتلال البريطاني لمصر لغاية ما بعد الجلاء. كنا في حلقة سابقة عرفنا من الفنان الكبير عبد العزيز مخيون رأيه في تجربته ومشاركته في العمل، وكمان رأيه في مسلسلات ال 15 حلقة. خلونا دلوقتي نستعيد مع بعض تصريحاته في التقرير اللي جاي. بيشارك الفنان عبد العزيز مخيون في موسم رمضان 2023 بثلاث مسلسلات، منهم سوق الكانتو اللي بيقوم ببطولته أمير كرارة ومي عز الدين وفتحي عبد الوهاب ومجموعة كبيرة من الفنانين. وسوق الكانتو ده يجمع عدد كبير جدا من الفنانين، هو إخراج الأستاذ حسين المنباوي، وكان ليه تجربة جيدة جدا السنة اللي فاتت في مسلسل جزيرة غمام، وأنا كنت معاه ضيف. المرة دي هذا العمل عمل شعبي، وأعتقد أن الناس بتحب تتفرج على هذا النوع من الأعمال. بيتتبع يعني مسيرة ناس جايين من الصعيد وبيشقوا طريقهم في القاهرة وبيبقوا تجار كبار، في بقى قصص أخرى جانبية. فهو عمل يعني أنا مش عايز أحرقه، لكن عمل فعلا جدير بالمشاهدة. المسلسل من إخراج حسين المنباوي وتأليف هاني سرحان، وعرفنا من مخيون سبب قبوله للدور. الشخصية مكتوبة بشكل جيد وعمل مصنوع بشكل جيد، وبيتناول فترة من تاريخ مصر الحديث، يعني الأربعينات وطالع، ودي فترة يعني في تاريخنا كانت فترة حساسة وكان فيها أحداث كتير. الأحداث بتلمس يعني الأحداث الدرامية يعني بتلمس بعض الأحداث التاريخية اللي كانت موجودة في الفترة دي، فلما يجي مسلسل درامي ويلقي عليها الضوء فده يعني شيء جيد ولا بأس. عبد العزيز مخيون ليه رأي واضح في فكرة تقديم مسلسلات أقل من 30 حلقة. أنا شايف إنها خطوة جيدة جدا، لأن يعني عشان ما نرهقش متفرج والناس تشوف يعني قصة مضغوطة، أو يعني المط في الأحداث ده يعني ثبت إن هو ما كانش جيد. يعني ما فيش ضرورة إن أنا لازم أعمل 30 حلقة، يعني الموضوع ده يستحق 15 حلقة، الموضوع ده يستحق 30، لا بأس. لكن لما نبقى ترغم الإنتاج على إنه لازم يقدم 30 حلقة، فهنا بيبقى يعني بيقعوا في الخطأ وبيقعوا في عملية المط والتطوير. فده يعني بيدي متنفس لصناع الدراما التلفزيونية إن هم يقدموا القصة اللي تستحق هذا الوقت. إذا لم تستحق هذا الوقت فلا داعي إن احنا نطول ونوصل ل 30 حلقة. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.